تاني وصفه من سلسلة وصفات رمضان، زيتون cassé كيما تاع المحلات ولا خير تاع المحلات. وفري دراهم على روحك وديري quantité كيما هاك تشد لك كامل رمضان. الحاجة الاولى نجيبو الزيتون تاعنا اللي يكون خضر bien sûr dénoyauté، ونروحو نديروه في ال panineuse. انا هنا استعملت panineuse هذه تاع Conti Global من la marque Géant. شوفوا البنات، هذه احسن panineuse راهي عندي ça fait عامين. شوفوا الدخان كيفاش راهو يخرج، تسخن très très bien. راكم رايحين تصيبوهم في كامل les points de vente تاع Géant. هنا عندي حبه ولا زوج تاع بسباس، نتوما ديروا الكمية اللي حبيتوها. انا درت quantité كبيره، درت حبه ونص، قطعتها petits dés هي وزروديه كيما شفتوا، درت لها عصره تاع قارص. درت جفنه كبيرة هنا باش تكفيني نخلط كلش. زدت الزيتون، les cornichons، الفلفل المرقد اللي عندكم ديروه. هنا البصل ماشي شرط ديروه، بصح اذا عندكم زيدوه. هنا درت الحميس، تحبوا تخدموا في الدار تحبوا تشروه كيف كيف. هنا درت الهريسه ودرت كاس تاع زيت صونغو وزوج كيسان تاع زيت الزيتون. عندي هنا سنينه تاع توم، شوية تاع maïs، زريعه البسباس اهم تابل في هذه الوصفة، زيدوا لها زعتره، فلفل عكري هنا كنت خدمته في الدار، مغرفه كبيرة تاع راس الحانوت، وزيدوا عصره تاع قارص ولا نص حبه قارص اللي قعدت. هنا زدت هذاك النص كاس تاع زيت زيتون وخلط كلش مليح. انا ما عنديش les gants، سمحوا لي نسيت باش نشري. المهم قعدوا غير تخلطوا تخلطوا حتى تحسوها بلي تماسيرات مليح وتتحصلوا على هاد الزيتون. شوفوا قد ما يقعد فريجيدار قد ما راح يولي بنين. وكيما شفتوا 50,000 تاع زيتون خرجت لي كمية كبيرة، وراح يشد لي ان شاء الله بربي كامل شهر تاع رمضان باش ندير معكم وصفات ولا نشبح به طاولتي. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تابونيو باش تكملوا معايا سلسلة رمضان، والسلام عليكم.